اليوم رانا 17 افريل 2026، نقول لكم جمعه مباركة ان شاء الله. راني طيبت اليوم التقليدي. السلام عليكم، ان شاء الله كامل راكم بخير. سمحوا لي طولت باش نزلت هذا الفيديو حتى وين كملت le montage. اليوم ça me tient à cœur، حبيت نكلمكم على قناتي وش تعني لي وقيمتها عندي وقيمتكم انتوما pardon عندي. قناة فضاء نادية المفيد يعني لي كثير، وهي من بين أجمل الإنجازات اللي درتهم في حياتي. قدرت بهذه القناة نتغلب على الفراغ اللي خلاه لي التقاعد النسبي، اللي من خلاله انهيت فيه مساري المهني مبكرا، وهذه كانت أكبر غلطة درتها في حياتي. قناة فضاء نادية المفيد فتحتها في 7 فبراير 2017. في الأول c'est vrai كانت عبارة عن قناة صغيرة من بين ملايين القنوات الموجودة في منصة التواصل الاجتماعي، لكن مع الوقت أصبحت قطعة مني. حسيت كيش والله راني نربي في طفل ولا طفلة وراهي تكبر بشوية بشوية قدام عينيا. أكيد تكبر بكم انتوما، كنتوا 10 ثم 20 ثم تضاعفتوا حتى لحقتوا الله يبارك تقريبا 89 ألف مشترك ومشتركة، ربي يكثر خيركم. عن طريق القناة تعرفت عليكم وليتوا جزء من حياتي، تقريبا نعرفكم وحدة بوحدة. انتوما ماشي أسماء في قائمة طويلة الله يبارك، إنما أفراد أعتز بالمعرفة ديالكم. دايما يكون حضوركم في كل فيديو ننزلو وتشاركوني آرائكم تعليقاتكم اللي راني نقراها واحد بواحد ونجاوب عليها كامل. قد ما نشكر فيكم الإخلاص ديالكم قليل، ما نوفيش حقكم. نقولكم شكرا شكرا بزاف. قناتي راهي جزء مني، وعلاش؟ لأنها تحمل أفراحي وأحزاني وكل ذكرياتي في كل رحلة درناها وكل دار بدلناها. مراحل حياتي كلها في القناة، 9 سنوات من حياتي راهي في القناة، وإن شاء الله تزيد تكبر أكثر وأكثر وزيد نفيدكم أكثر وأكثر. حبيت نقول لكم وش تحبوا نزيد في القناة، يعني ما هو الركن اللي حبيتوه نزيدوه في القناة، وكتبوا لي في التعليقات. واليوم نبداو الروتين تاع نهار اليوم ونقول لكم فرجة ممتعة إن شاء الله. نزين الحميص بالزيتون والباذنجان تاني. نخلط شوية، ندير الكيله تاع الزيت، ندير قل من نص كيله، نزيد لها شوية voilà. ندخل الزيت هذاك مليح في السميد، ندخل مليح الزيت هذاك، كاع الحبيبات تاع السميد تاع الشعير تشرب هذاك الزيت. هنا ندير الكيله الاولى تاع الماء، نزيد له مغرفه خل، parce que هنايا ما درنا لا خميره لا levure chimique ni levure boulangère، donc هدايا يعوض هذوك اللي ما درناهمش. ندفقها سخونة، أنا قصتهم أنايا، هذه الكيلة الثانية. أنا شفتها باللي راهي ناقصة الماء، دوكا راح نزيد لها، دوكا نزيد لها هذه الكمية تاع الماء. دوك الشعير يشرب بزاف ماشي كيما السميد. راهي سخونة، لازم يكون مشمخ مليح parce que من بعد نخليه يعاود يشرب. دوك انا نغطيها نخليها تتشرب مليح، من بعد نولي ليها. دوك نروح ندير الروينه، le temps يتشرب لي هاد السميد. دوكا راح ندير الروينه ولا البسيسه ولا الزرير، كل منطقة كيفاش يسموها. هذه شريتها 2500 غرام، هذه 500 غرام دير 40000، فيها 5 céréales. وشنو هاد ال céréales؟ اهي مكتوبة هنا، مكتوب القمح، الشعير والتمر والخروب. هنايا en français مكتوب le blé، l'orge، les dattes، ال caroube et l'avoine. donc القمح والشعير والتمر والخروب، و l'avoine هو الشوفان. راني فرغت الكيله تاع بين الزبدة والمارغرين، دوك نزيد نفرغ الكيله تاع العسل. هنا درت العسل الحر، voilà. نروح نسخنهم فوق النار، en même temps نقعد نحرك فيهم، نستعمل le petit fouet هذا، نروح نديرهم فوق النار. هنايا رحيت الجوز، تحبوه concassé، تحبوه مرحي مليح، انا حبيته مرحي مليح. ندير les cerises confites، وهنايا الجوز حبات نزين به. دوك نروح ندي هذا فوق النار نسخنو. هنا بعد ما ذوبت العسل مع la margarine والزبده، دوك نبدا نضيف في الروينه. تاخذ لون اكحل اسود. دوك نزيد لها شوية من الجوز باش نكملها بالروينه. دوكا نزيد لها روينه، نحبها تجي حكمه روحها، حبيتها تجي حكمه روحها هكذا. نديرها واحدة في الوسط. هنا بعد ما شربت لي العجينة، دوك نبدا نقطع فيها. راهي سخونة ومبسه، سيني نقسمها دوكا. راهي سخونة. شوفوا هنا كيفاش خرجت الطريه، خرجت الطريه من الفوق croustillante ومن الداخل طرية. الكسرة تاعي نحبها كي تكون خشينه شوية، ما نحبش رقيق. شنو نقص لها النار باش طيب مليح الداخل. درت la deuxième، هذه الاولى، هذه la deuxième، وهذه الثالثة. مازال لي الرابعة نكملها وندير لكم الطابله ان شاء الله. ان شاء الله تكون عجبتكم هذه الطاولة التقليدية، ونقول اللهم بارك في هذا الرزق واحفظه من الزوال، امين.